السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا وسهلا بكم في قناة سكوير براكس. النهاردة هنتكلم مع بعض عن ال HTML quotation. هو الكود لما نيجي نكتب حاجة احنا واخدينها من مصدر من موقع تاني وعايزين نستخدمها عندنا في الموقع بتاعنا، فلازم بنعمل اللي هو السورس نفسه احنا جايبينه منين. تعالوا مع بعض كده نعمل كرييت لصفحة HTML ونعرف الحاجات دي بتتكتب ازاي. تمام، هنعمل صفحة HTML كده عادية، هنسميها index.html. كده احنا عملنا صفحة HTML. تمام، الكوتيشن او علشان اعرف الموقع ان انا مستخدمة كوتيشن او كود من حتة تانية او من موقع تاني، بنستخدم تاج اسمه او element اسمه بلوك كود. تمام، بنكتب فيه اللي احنا عايزينه هنا، يعني اللي هو اي حاجة لورم 30 اي ده راندوم يعني. تمام، وجوه البلوك كود نفسه جوه اللي هو الستارت تاج بنكتب اتريبيوت اسمها سايت، بنكتب فيها السورس بتاعنا احنا جايبينه منين، اي حاجة يعني من جوجل اي حاجة. تعالوا كده نسيف ونعمل رن ونشوف هيظهر لنا ايه. زي ما هي ظهرت كده معانا، اللي هو بيبقى فيه مسافة، يعني هو اي حاجة بلوك كوتيشن بيبقى عامل لنا مسافة كده، هو اوريدي هو البراوزر بيعملها. تمام، ويبقى احنا برضو معرفين ان السايت احنا بتاعنا دوت احنا جايبينه كوتيشن من موقع تاني. تمام، ده بيستخدم تبع جوجل. تمام، بس هو السايت نفسه مش بيبان، يعني اسم السايت نفسه مش بيبان. تمام، طب دوت لو احنا واخدين كود كبيرة يعني سطور وحاجات وارقام. تمام، طب احنا لو عايزين نعمل كوتيشن حاجة صغيرة يعني يعتبر سطر كده او حاجة تتعمل اللي هي الدبل كوتيشن، يعني بين الكلمة بين الجملة اولها واخرها يبقى فيها دبل كوتيشن حواليها، اللي هي هتبقى element عندنا كود بس هي كيو، وهنعمل مثلا لورم 10. لورم دوت بس راندم يعني حاجة بس كده فيك يعني. تمام، ونعمل ريفرش. بص الفرق بين ده وبين ده، الفرق بين البلوك كود والكود العادية ان البلوك كود احنا زي شايفينها ان احنا بنستخدمها لما بيبقى الكود اللي احنا واخدينها كبيرة. تمام، فبنكتب السورس اللي احنا جايبينه منه. طيب الكود العادية اللي هي كيو، لا دي بنستخدمها عادي ان احنا بصوا هي حتى الستايل بتاعها ان هو بيعمل لنا دبل كوتيشن بس كده حواليها، امال البلوك كود بيعمل لنا مسافة قبليها. تمام، تمام، يبقى ده البلوك كود ودوت الكود العادية. تمام، طب احنا لو عندنا برضو حاجة ان هي مثلا www اللي هي www.com مش عارفة ايه www دي اختصار ايه. طب احنا عايزين لما اليوزر يكتبها او يقف عليها يبان له هي دي اختصار ايه. تمام، فبنعمل element اسمه اللي هو اختصار abbreviation. تمام، بنكتب هنا www بتبقى كابيتال. اوكي ماشي، عايزين نعمله هو لما يقف عليه يظهر له ده اختصار ايه، فبنستخدم اتريبيوت. وطبعا احنا اتكلمنا عن الاتريبيوت في الاتش تي ام ال قبل كده، وهسيب لكم برده الفيديو بتاعه تحت في الديسكربشن اللينك بتاعه. تمام، تيجي هنا في التايتل هنكتب وورلد وايد ويب، ده اختصار www. تمام، www. تيجي نسيف ونروح نشوف هيظهر لنا ازاي. بصوا لما وقفت وورلد وايد ويب فظهر لليوزر هو اختصار ايه. تمام، تعالوا بس نعمل بي ار هنا. طبعا احنا اتكلمنا على البي ار برضو في الفيديوز اللي قبل كده عشان بس ينزل لنا سطر تحت. يبقى كده www اهي عمل لنا ايه، لما نقف عليها اليوزر هيعرف دي اختصار ايه. تمام، دي الابريفيشن. طيب احنا عندنا في المواقع بنستخدم حاجات اللي هي مثلا زي الادرس التليفون الحاجات دي كلها الداتا. تمام، ففي برضو element ليها اسمه ادرس، دي بنكتب بقى فيها العنوان اي حاجة. بنكتب نعمل بي ار بس عشان ينزل لنا تحت، نعمل بيها مثلا التليفون اي رقم ونسيف ونشوف. نصغر بس دي كده، شوف هيظهر لنا الادرس ده ازاي. نعمل ريفرش اهو البي ار فيه مشكلة اهو.
نعمل ريفرش كمان. الادرس زي ما احنا شايفين اهو كده بيظهر لي ايتاليك، يعني بيبقى الخط بتاعه مايل شويه. ده برضو باي ديفولت لما احنا بنستخدم الادرس للحاجات اللي احنا عايزينها في الموقع. تمام. طيب هنتكلم عن حاجه دلوقتي اسمها السايت. السايت دي لو احنا لما بنيجي نشتري كتب او نشوف او نحمل PDF كتاب PDF من على النت، بنلاقي اسم المؤلف مكتوب بخط كده بيبقى مختلف. ده بيتعمل بايه؟ لو احنا هنعمله عندنا في الويب بنستخدم حاجه اسمها سايت. تمام. بنستخدم حاجه اسمها سايت دي برضو دوت هنا element. امال هنا كنا مستخدمينها اتريبيوت علشان نحط السورس بتاع اللينك بتاعنا او السورس بتاع الكوتيشن بتاعنا. تمام. فهنا هنكتب سايت وهنكتب مثلا اسم المؤلف، هنكتب امنية مثلا عاطف، اي حاجه. تمام. ونعمل سيف ونعمل ريفرش. اهو بصوا ظهر لي بايه؟ ظهر لي برضو ايتاليك. يبقى احنا عندنا الادرس وعندنا السايت اللي هو بنستخدمه كاسم مؤلف الكتاب، اسم مؤلف الفيلم، اسم المؤلف بتاع الاغنيه، اي حاجه بيبقى بيظهر كايتاليك. تمام. في عندنا برضو تاج تاني اسمه ايه، اللي هو مسؤول عن الباي دايركشن، اللي هو يعكس لنا الكلام، يعني يعكس لنا الحروف وترتيبها. باي دايركشن هو دوت التاج بتاعه BDO. تمام. تعالوا نكتب مثلا هنا دوت المفروض هيطلع لنا ايه، left to right. تمام. تعالى كده نسيف ونشوف هيطلع لنا ايه، left to right. تمام. تعالوا بقى كده لما نعمل له direction بياخد attribute ونقول له انه انت لا ده انت تشتغل right اهو، اللي هو اختصار RT اللي هو to left. يبقى كده هيعمل لنا ايه، هيعكس لنا الكلام فيمشي من اليمين للشمال. من اليمين اللي هي ايه هتبقى التي اتش جي كذا، يعني هيقلب لنا من الرايت تو ليفت كده ويقلب لنا الحروف اهي تي اتش قلب لنا الحروف. تمام. دي اكيد برضو لما ممكن تحتاجها في حاجات في مواقع فتبقى انت برضو عارف انت بتستخدمها في ايه. تمام. يبقى كده احنا اتكلمنا عن البلوك كود، ودوت لما بنستدعي كوتيشن من موقع تاني فبنكتب السورس بتاعنا والبراوزر اوريدي بيعمل لها مسافه. تمام. الكوتيشن العاديه اللي هي الكيو بيعمل لنا دبل كوتيشن حوالين الكلام وما بيعملش فيها مسافه. تمام. في الابريفيشن ده بنستخدمه عشان لو هنستخدم اختصارات فاليوزر لما يعمل هوفر يروح عامل يبين له التايتل نفسه او كل الكلمه دي عباره عن ايه. تمام. والادرس لو هنعمل ادرس هو باي ديفولت البراوزر بيعمله لنا بايتاليك. ودوت السايت اللي احنا لما بنستخدمه علشان نقول ان هو الاسر بتاع او مؤلف الكتاب، مؤلف الاغنيه، مؤلف الفيلم، وبرده بيظهر لنا كايتاليك. والباي دايركشن لو احنا عايزين نعكس الكلام، الحروف والترتيب. تمام. وبكده يبقى الفيديو معانا خلص، ويا رب يكون المعلومه وصلت. لو في اي حد عنده كومنتس او عنده اي افكار